أبشع جريمة قتل في التاريخ. حكايتنا النهاردة عن واحد اسمه ابن المقفع. ابن المقفع ده كان فارسي الأصل عايش في البصرة، والي البصرة في الوقت ده اسمه معاوية بن المهلب. معاوية بن المهلب كانت مراخيره طويلة حبتين، وابن المقفع ما كانش بيحبه قوي، وكان هريه تنمر وتريقة. ده كان بيخش على أي مجلس كان بيقول له السلام عليكم، وهنا يقصد بيها السلام عليه مرة والسلام على أنفه مرة تانية. ابن المقفع كان عارف ان معاوية مش هيعرف يعمل له حاجة او مش هيقدر يعمل له حاجة. ابن المقفع كانت علاقته كويسة جدا بأعمام الخليفة ابو جعفر المنصور، وده كان مخليه عنده ثقة في نفسه وغرور شوية، ودايما بيتريق على مين؟ على معاوية بن المهلب. ده كمان جاب سيرة امه بكلام مش كويس، مش مهم نقول الحلقة دي. فمعاوية لما عرف اقسم اللي هو هيقتل ابن المقفع بطريقة لم يشهدها العرب من قبل. خلي بالك ابن المقفع ما كانش محبوب